والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، شيخ، السؤال يدور حول من بذر بذر وسقاه وأتى الطير يأكله، أيضرب الطير؟ نعم. أيضرب الطير؟ إيش؟ أيضرب الطير ويترك البذر؟ نعم. يعني أن رجلا بذر بذرا فتسلطت عليه الطيور. سقاه بالماء. سقاه بالماء وتسلط عليه الطيور. نعم. هل يجوز أن يقتل الطيور؟ الجواب نعم، يجوز أن يقتل الطيور لدفع أذاها، وكل شيء مؤذي ولا يندفع إلا بقتله فلك قتله، سواء طيور أو غير طيور. حتى الآدمي لو صار على آدمي آخر ليقتله أو يأخذ ماله أو يهتك عرضه ولم يندفع إلا بالقتل فله قتله. نعم. فإن قال قائل ما هو الدليل في مسألة الآدمي؟ الدليل أنه ثبت عن النبي عليه الصلاة والسلام أن رجلا سأله قال: يا رسول الله، أرأيت إن جاء رجل يطلب مالي؟ قال: لا تعطيه مالك، لا تعطيه مالك. قال: أرأيت إن قاتلني؟ قال: قاتله. قال: يا رسول الله، أرأيت إن قتلته؟ قال: هو في النار. قال: يا رسول الله، أرأيت إن قتلني؟ قال: فأنت شهيد، لكن بشرط أن لا يندفع إلا بالقتل. أما إذا كان يندفع بدون القتل فإنه لا يجوز أن تقتله. لو كان مثلا أنت نشيط قوي أقوى منه تستطيع أن تمسك به وتأسره وتسلم من شره، لا يجوز لك أن تقتله، لأنه يدفع بالأسهل فالأسهل. بالنسبة للميت اللي مات وضع في القبر،